سمع الله لمن حمده. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أشرق النور وبانا مرحبا بمن أتانا أيها الزائر أهلا لك في القلب مكانا. في هذا اليوم السابع من شهر جمادى الأولى عام 46 و400 وألف من الهجرة، المصادف لليوم العاشر من شهر نوفمبر عام 24 و2000 من الميلادي، نستقبل ضيفا كريما من بلاد الحرمين الشريفين، وعلما من تلك الأعلام الذين اختارهم الله عز وجل للإمامة في مسجد كان يؤم فيه أبو بكر وعمر رضي الله عنهما، بل كان يؤم فيه نبينا وقدوتنا وحبيبنا محمد صلوات الله وسلامه عليه، وكفى بذلك شرفا ورفعة، ألا وهو فضيلة الشيخ الدكتور عبد الله بن عبد الرحمن بن سليمان البعيجان التميمي حفظه الله ورعاه، إمام وخطيب المسجد النبوي الشريف. فنقول له وللملحق في سفارة خادم الحرمين الشريفين بنيو دلهي الشيخ بدر بن ناصر العنزي حفظه الله، ولسائر الضيوف أهلا وسهلا ومرحبا بكم في رحاب الجامعة الإسلامية سنابل نيو دلهي التابعة لمركز أبو الكلام آزاد للتوعية الإسلامية بنيو دلهي. وبمناسبة هذه الزيارة أعددنا برنامجا مختصرا للمجالسة مع الضيف الكريم، وخير ما نبدأ بهذا البرنامج تلاوة آي من الذكر الحكيم يتلوها على مسامعنا الأخ محمد عدنان بن أخلاق أحمد الطالب في السنة الأولى من المرحلة العالية، فليتفضل مشكورا مأجورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين. ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون. وما كان المؤمنون لينفروا كافة فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मोहतरम हाज़रीन, हम और आप सब के लिए बड़ी खुशी और मसरत का मौका है कि हमारे दरमियान आलम इस्लाम की एक अदीम शख्सियत मस्जिद नबवी के इमाम मोहतरम जनाब अब्दुल्लाह इब्न अब्दुर्रहमान इब्न सुलेमान अल-बुआइजान अत-तमीमी हफ़िज़हुल्लाह तशरीफ़ फरमा है। इस मौके को गनीमत जानते हुए हमने आपके इस्तक़बाल के लिए, आपसे इस्तिफ़ादे के लिए मुख्तसर सा प्रोग्राम तरतीब दिया है। हम इस मजलिस में अपने इदारे की तरफ से और आप तमाम सामईन की तरफ से इमाम मुहतरम और आपके साथ आए हुए तमाम मेहमानों को अहलन व सहलन मरहबा कहता हूँ। ज़ैफ़नल करीम, तहम्मलतुम मशाक़्क़ सफ़र लिज़ियारत इख़वानिकुम फ़िल्लाह फ़ी हाज़िहिल बिलाद अन्नाइया अन माक़िलिल इस्लाम व मनहतुमुल फ़ुरसा लितलबतिल इल्म अल्लज़ीना यतदारसूनल किताब वस्सुन्नह वफ़्क़ल मनहज सलफ़ि सालिह फ़ी हाज़िहिल जामिआ लिलमुजालसति माअकुम व लिइक़्तिबास मिन उलूमिकुम व रिसालतिकुम फ़नदउ अल्लाह अज़्ज़ व जल अन यजअलना व इय्याकुम मिन उलाइका अल्लज़ीना क़ाल फ़ीहिम फ़िल हदीसिल क़ुदसी अल्लज़ी रवाहु मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु तआला अन्हु अनिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला वजबत महब्बती लिलमुतहाब्बीन फ़िय्या वल्मुतजालिसीन फ़िय्या वल्मुतज़ाविरीन फ़िय्या वल्मुतबादिलीन फ़िय्या रवाहुल इमाम मालिक फ़ी मुवत्तइही वल इमाम अहमद फ़ी मुस्नदिही। अय्युहल हफ़्लुल करीम, बिहादिहिल मुनासबति तय्यबा यरअसु हाज़ल हफ़्ल रईस मरकज़ अबुल कलाम आज़ाद लित्तौअतिल इस्लामिय्या व रईसुल जामिअतिल इस्लामिय्या सनाबिल न्यू दिल्ली फ़ज़ीलतुश शेख मोहम्मद अर्रहमानी अस्सनाबिली अल-मदनी हफ़िज़हुल्लाह इब्न शेख अल-अल्लामा अब्दुल हमीद बिन अब्दुल जब्बार अर्रहमानी रहमहुल्लाह मुअस्सिस हाज़ल मरकज़ फ़ी आसिमतिल हिंद। फ़अदउ रईस हाज़ल हफ़्ल الشيخ محمد الرحماني حفظه الله لإلقاء كلمة الترحيب إلى حضرات الضيوف الكرام فليتفضل مشكورا مأجورا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. والحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور. والحمد لله الذي فضل العلم على الجهل. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فقد قال الله تبارك وتعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم. فضيلة شيخنا الكريم فضيلة الدكتور عبد الله بن عبد الرحمن بن سليمان البعيجان التميمي، إمام وخطيب المسجد النبوي الشريف، وفضيلة الشيخ بدر بن ناصر العنزي الملحق الديني في سفارة المملكة العربية السعودية بنيودلهي، ضيوفنا الأكارم، أيها الجمع الكريم، إن من بواعث عظيم سعادتنا وبالغ فرحتنا أننا نرحب اليوم بإمام من أئمة مسجد نبينا صلى الله عليه وسلم، وخطيب من خطبائه، وعالم من علماء الشريعة والمختصين فيها. فنرحب بكم في رحاب الجامعة الإسلامية سنابل نيودلهي، أصالة عن نفسي ونيابة عن مسؤول المركز أبو الكلام آزاد للتوعية الإسلامية، ومسؤول الجامعة الإسلامية سنابل ومنسوبيها وموظفيها. فأهلا وسهلا ومرحبا بكم، لقد حللتم أهلا ونزلتم سهلا. هذا المركز العملاق الذي نزلتم في ربوعه، وهذه الجامعة العريقة التي حللتم في سهولها، اليوم قد قام بتأسيسهما والدي الشيخ عبد الحميد بن عبد الجبار الرحماني رحمه الله تعالى، أحد خريج الجامعة الإسلامية بالمدينة المنورة الأوائل، وذلك قبل 46 عاما، وجزاه الله خيرا أحسن الجزاء. كان مؤسس هذا المركز وهذه الجامعة من أخص تلامذة الشيخ الإمام عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمه الله تعالى. هذه الأراضي الواسعة التي اجتمعنا في جنباتها ورحابها، كان الشيخ عبد العزيز بن عبد الله بن باز رحمه الله تعالى دور كبير في تأسير أمور شرائها وعمارتها، فجزاه الله خير الجزاء وغفر له. أيها الحفل الكريم، يسرنا أن نستقبلكم في أجواء جامعة تكللت بنجاح تخريج 4500 طالب وطالبة وحفظة كتاب الله تعالى انتشروا في أنحاء العالم، والحمد لله والمنة. نرحب بكم في مركز يضم ما يقارب 5000 طالب وطالبة في أحضانه الحانية. فأهلا وسهلا بكم ومرحبا. إن هذا المركز قد تشرف بترحيب 8 من أئمة وخطباء الحرمين الشريفين من قبل، وفيهم من تكررت زيارته للمركز أكثر من مرة، والحمد لله والشكر له على ذلك. يسرنا ويسعدنا أننا نستقبل ونرحب بتاسع إمام من أئمة الحرمين الشريفين الذين شرفوا المركز بزيارتهم الميمونة. نستقبلكم في مناسبة تعد 12 في ترتيب الزيارات التي حظي به المركز لاستقبال أئمة الحرمين الشريفين، فجزا الله الجميع خير الجزاء على هذا الود والإخاء والخلوص والصفاء والكريم والعناية، وجزاكم الله خيرا. فضيلة شيخنا المكرم وأحبائي وأبنائي الطلبة، كان هذا المركز حين أسسه الوالد رحمه الله تعالى متوكلا على الله جل وعلا، قام على أرض الواقع، كان عبارة عن 4 غرف مستأجرة، والآن بفضل من الله وخالص توفيقه ثم بجهود الوالد ورفقائه قد صار له جهود ملموس
في الداخل والخارج، وانتشرت له فروع في أنحاء البلاد تبلغ 22 فرعا، ولله الحمد والمنة. أيها الحفل الكريم وضيوفنا الكرام، نرحب بكم مرة أخرى ونكرر شكرنا الجزيل على زيارتكم لهذه الجامعة وتشجيعكم إيانا وبذلكم وقتكم الثمين لإخوانكم في الدين، فجزاكم الله على عنايتكم الكريمة أحسن الجزاء. ولن أنسى في هذا المقام أن أشكر وأقدم غاية التقدير والعرفان لحكومة خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز آل سعود حفظه الله ومتعه بالصحة والعافية، وولي عهده الأمين الأمير محمد بن سلمان آل سعود حفظه الله على جهودهم المباركة في سبيل خدمة الإسلام والمسلمين في أنحاء المعمورة وعنايتهم بمسلم الهند خاصة. كما أشكر وأقدم باقة الشكر والامتنان إلى سفارة المملكة العربية السعودية في نيودلهي على جهودها المباركة. كما أتوجه بالشكر الجزيل إلى معالي الدكتور عبد اللطيف آل الشيخ حفظه الله ورعاه ومتعه بالصحة والعافية، وزير شؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد بالمملكة العربية السعودية. والشكر موصول إلى فضيلة الشيخ بدر بن ناصر غانم العنزي الملحق الديني حفظه الله ورعاه على عنايتهم الكريمة بالمركز والجامعة وتعاونهم المستمر ومدهم المستديم، فجزاهم الله خير الجزاء. وختاما ندعو المولى الكريم أن يحفظكم ويرعاكم ذخرا للإسلام والمسلمين، ويوفقنا وإياكم لما يحبه ويرضاه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم في الله محمد الرحماني ابن الشيخ عبد الحميد الرحماني، رئيس الجامعة الإسلامية سنابل ورئيس مركز ابو الکلام آزاد للتوعیت الاسلامیہ۔ محترم حاضرین کرام، بہت اختصار کے ساتھ ان کلمے ترحیب کا اردو زبان میں آپ کے سامنے خلاصہ پیش کر دیا جائے۔ حمد و ثنا کے بعد رب کائنات کی کتاب کی آیتوں اور رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ کے بعد مہمان محترم جو حرم نبوی مدینہ منورہ کے امام و خطیب ہیں ان کو استقبال دیا گیا، ان کا استقبال کیا گیا، اور ایسے ہی سعودی سفارت خانے کے مہمانوں کا استقبال کیا گیا۔ اس بات کا تذکرہ کیا گیا کہ جامعہ اسلامیہ سنابل میں استقبال کرتے ہوئے ہم سارے کے سارے طلباء، اساتذہ، ذمہ داران، یہاں موجود جماعت اہل حدیث کے ذمہ داران اور سارے کے سارے سامعین، عام لوگ اس پر خوشی کا اظہار کرتے ہیں اور آپ کو یہاں پر ویلکم کہتے ہیں۔ یہ مرکز جس میں امام محترم کا استقبال کیا جا رہا ہے، جس میں یہ تشریف لائے ہیں، اسے میرے والد گرامی علامہ عبدالحمید صاحب رحمانی رحمۃ اللہ علیہ نے قائم کیا تھا، اور یہ 1980 میں 4 کرائے کے کمروں پر قائم کیا گیا تھا۔ اس کے مؤسس یعنی علامہ عبدالحمید صاحب رحمانی رحمۃ اللہ علیہ شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز کے شاگرد رشید تھے۔ یہ وسیع سرزمین جس پر یہ مسجد قائم ہے، یہ بھی شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز کی دلچسپی کا نتیجہ ہے، جس کے لیے انہوں نے تعاون پیش کیا۔ ایسے ہی اس ادارے میں ہم مہمان محترم کا استقبال کرتے ہوئے خوشی محسوس کرتے ہیں۔ جو ادارہ پورے ملک کو بلکہ پوری دنیا کو اب تک 4,500 علماء و فضلاء اور فاضلات اور حافظ قرآن مہیا کر چکا ہے، جو ساری دنیا میں دین اسلام کی خدمت کر رہے ہیں، ایسے ہی ہم ایسے مرکز میں مہمان محترم کا استقبال کرتے ہوئے فخر محسوس کرتے ہیں۔ جو ادارہ تقریباً 5,000 بچوں اور بچیوں کی کفالت کرتا ہے، ان کے لیے تعلیم کا بندوبست کرتا ہے، ایسے ہی ہم یہاں پر اس بات پر خوشی محسوس کر رہے ہیں کہ ہم جس امام محترم کا یہاں استقبال کر رہے ہیں وہ ائمہ حرمین میں سے 8ویں امام ہیں۔ اس سے پہلے 7 اماموں کا استقبال کیا جا چکا ہے،
اور یہ ان کا 12واں دورہ ہے، یعنی اس سے پہلے 11 ائمہ حرمین کے دورے اس ادارے کے اندر ہو چکے ہیں، اور یہ اس ادارے کا امتیاز ہے۔ اتنے دورے ہندوستان کے کسی ادارے میں موجود نہیں ہیں۔ جس مجلس میں ہم ان کا استقبال کر رہے ہیں، یہ ائمہ حرمین کی مجلس کے استقبالیہ پروگرام ہے۔ اللہ رب العالمین ہم کو اس سے بھرپور فائدہ اٹھانے کی توفیق عطا فرمائے۔ اس مرکز کے قائمین کو، اس مرکز کو ان کے لیے صدقہ جاریہ بنائے، اور ہمارے مہمانوں کی آمد کو مبارک بنائے۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جزاكم الله خيرا على هذه الكلمات. وبعد هذا ألتمس من رئيس المركز أن يقدم الدرع التذكاري للجامعة إلى الإمام المحترم فضيلة الشيخ الدكتور عبد الله بن عبد الرحمن بن سليمان البوعيجان حفظه الله، فليتفضل. لمعالي وزير الشؤون الإسلامية والدعوة والإرشاد في المملكة الشيخ الدكتور عبد اللطيف بن عبد العزيز آل الشيخ حفظه الله، ويستلم الدرع نيابة عنه فضيلة الشيخ بدر بن ناصر العنزي حفظه الله الملحق الديني في السفارة السعودية بنيو دلهي. اس کے بعد مہمان محترم مسجد نبی کا خاص تحفہ ابوالکلام آزاد اسلامی کانفرنس سینٹر کے صدر جناب مولانا محمد رحمانی صاحب حفظہ اللہ کی خدمت میں پیش کر رہے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ قرآن کریم کا خاص نسخہ بھی پیش کیا جا رہا ہے۔ محترم سامعین، اب اس کے بعد انشاءاللہ امام محترم کا خطاب ہوگا، جس کا اردو زبان میں خلاصہ پیش کریں گے محترم جناب مولانا وسیم احمد سنابلی ریاضی حفظہ اللہ، جو جامعہ اسلامیہ سنابل کے مدیر ہیں۔ والآن التمس من فضيلة ضيفنا الشيخ الدكتور عبد الله بن عبد الرحمن بن سليمان البوعيجان التميمي حفظه الله أن يتحفنا بتوجيهاته الكريمة، ويقوم فضيلة الشيخ وسيم أحمد السنابلي الرياضي حفظه الله مدير الجامعة الإسلامية سنابل بتلخيص كلماته بلغة أردو، فليتفضلوا مشكورين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم، وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره، وسخر لكم الأنهار، وسخر لكم الشمس والقمر دائبين، وسخر لكم الليل والنهار، وآتاكم من كل ما سألتموه،
وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. بسم الله، الحمد لله، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهداه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، فأسأل الله سبحانه وتعالى أن كما جمعنا في هذا المكان المبارك أن يجمعنا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. سمعنا أيها الأحبة طلبة العلم قول الله جل وعلا: وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. فنعم الله سبحانه وتعالى على عباده لا تعد ولا تحصى، ومن أعظمها بعد نعمة الإسلام أن يوفق الله عبده لطلب العلم النافع، فهذه نعمة من أعظم النعم، لأن العلم النافع وطلب العلم الشرعي من أفضل القربات وأجل الطاعات التي يتقرب بها العبد إلى الله جل وعلا. إذا تقرر هذا أن العلم وتوفيق الله سبحانه وتعالى لعبده بسلوك هذا الطريق، طريق العلم الشرعي، أنه نعمة كبرى من الله سبحانه وتعالى، تحتم على عبده الذي من الله عز وجل عليه بهذه النعمة أن يشكر الله جل وعلا عليها. لكن كيف يكون الشكر؟ كيف يكون الشكر؟ لابد من شكر الله عز وجل على نعمه حتى تستقر هذه النعم، لأن النعم كما تعلمون إذا شكرت قرت، وإذا كفرت فرت، والله جل وعلا يقول: لئن شكرتم لأزيدنكم. فكيف تشكروا هذه النعمة يا طلبة العلم؟ يكون شكر الله عز وجل على هذه النعمة، نعمة العلم الشرعي، بثلاثة أمور. الأمر الأول الشكر بالقلب، بأن يعترف والإنسان أن هذه النعمة إنما هي من الله سبحانه وتعالى، وأن هذا هو توفيق منه سبحانه وتعالى، لا باجتهادك ولا بذكائك تتبرأ من حولك وقوتك، وإنما هذه النعمة هي من الله سبحانه وتعالى. والنوع الثاني من الشكر باللسان، تشكر الله عز وجل بلسانك، وإذا شكرت بجنانك ولسانك لابد أن ينعكس هذا على جوارحك. وهذا هو النوع الثالث، الشكر بالعمل، كما قال الله جل وعلا: قال: اعملوا آل داود شكرا. لكن كيف يشكر طالب العلم الله عز وجل شكرا عمليا على نعمة العلم؟ يكون أولا بأن يمتثل، وهذه ثمرة العلم، أن تتعلم وتعمل، هذه ثمرة العلم. ولذلك عائشة رضي الله تعالى عنها لما سئلت عن خلق النبي عليه الصلاة والسلام ما قالت كان يفعل ويترك وكذا، قالت كلمة مختصرة موجزة، قالت: كان خلقه القرآن. فهكذا طالب العلم ينبغي أن يعمل بما تعلم حتى لا يكون العلم حجة عليه. والأمر الثاني أن يدعو إلى الله عز وجل. تعلمت زكاة العلم الدعوة إليه، وأن تعلم الناس، وأن تحتسب الأجر في هذا. أن الله عز وجل النبي عليه الصلاة والسلام يقول: بلغوا عني ولو آية، وأن تحتسب الأجر. وهنيئا لمن بذل وقته وجهده في تعليم الناس الخير وفي الدعوة إلى الله جل وعلا، لأن النبي عليه الصلاة والسلام يقول: من دعا إلى هدى كان له مثل أجور من تبعه من غير أن ينقص من أجورهم شيئا. أسأل الله عز وجل بمنه وكرمه أن يرزقنا العلم النافع والعمل الصالح، وأن يوفقنا وإياكم لكل خير. وفي الختام أتقدم بالشكر الجزيل لهذه الجامعة العريقة
متمثلة في رئيسها الشيخ محمد رحماني وأعضائها من المدرسين والدكاترة وطلابها على كرم الضيافة وحفاوة الاستقبال. والشكر موصول لوزارة الشؤون الإسلامية وعلى رأسها معالي الشيخ عبد اللطيف آل الشيخ، ورئيس الشؤون الدينية وعلى رأسها معالي الشيخ عبد الرحمن بن عبد العزيز السديس، على إشرافهم المباشر على هذا البرنامج المبارك، برنامج إفادة أئمة الحرمين الشريفين للبلدان الإسلامية. فأسأل الله عز وجل أن يجزي الجميع خير الجزاء وأوفاه، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزا الله الشيخ الإمام المحترم خيرا على هذه التلاوة العطرة وكلماته الوجيزة الجامعة للعلم والعمل والتعليم والإخلاص في كل ذلك. والآن ألتمس من فضيلة الشيخ وسيم أحمد الرياضي حفظه الله أن يقوم بتلخيص كلمات شيخنا وضيفنا الكريم، فتفضل مشكورا مأجورا. اب اردو زبان میں امام محترم کے خطاب کا خلاصہ پیش کیا جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ ومن تبعهم بإحسان إلی یوم الدین. اما بعد. عزت مآب فضیلت الدکتور عبداللہ ابن عبد الرحمن الگوہر جان حفظہ اللہ و تولا، مسجد نبوی کے امام اور جامعہ اسلامیہ مدینہ منورہ کے پروفیسر نے اپنے مختصر ترین کلمات میں کچھ اہم باتیں ہمارے لیے کہی ہیں. اور سب سے پہلے مہمان محترم نے کہا کہ میں اللہ رب العزت کا شکر ادا کرتا ہوں کہ اس نے ہمیں اور آپ کو اس مبارک جگہ یعنی مسجد میں اکٹھا فرمایا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جنت میں بھی اکٹھا فرمائے. اس کے بعد مہمان محترم نے کہا کہ اللہ رب العزت کی ہمارے اوپر بے شمار نعمتیں ہیں جنہیں ہم شمار میں نہیں لا سکتے ہیں، اور ان نعمتوں میں سب سے عظیم اور بڑی نعمت اور اہم ترین نعمت اسلام ہے. دین اسلام سے اللہ رب العزت نے ہمیں سرفراز فرمایا ہے، اور یہ نعمتیں اسی وقت جاری رہ سکتی ہیں، باقی رہ سکتی ہیں اگر ہم ان نعمتوں پر اللہ رب العزت کا شکر بجا لائیں. اور سب سے بڑی شکر کی علامت اور پہچان یہ ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ سے توفیق طلب کرے کہ اسے علم نافع، مفید علم، دین اور شریعت کا علم عطا فرمائے. اور دین اور شریعت کا علم حاصل کرنا یہ افضل ترین نیکی ہے اور افضل ترین عبادت ہے، مہمان محترم نے کہا. اس کے بعد مہمان محترم نے فرمایا کہ بندے کے اوپر ضروری ہے کہ اللہ تعالیٰ نے دین اور شریعت کے جس علم سے اس کو نوازا ہے اس پر اللہ رب العزت کا شکریہ بھی ادا کرے. لیکن یہ شکر کیسے ادا ہوگا، اس کا طریقہ کیا ہوگا؟ مہمان محترم نے کہا کہ سب سے پہلے تو بندہ اپنے دل کے ذریعے سے شکر ادا کرے کہ اللہ رب العزت نے اس کو علم دین، علم شریعت حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائی ہے. اس کے بعد مہمان محترم نے کہا کہ دوسری اہم ترین ذمہ داری یہ ہے کہ زبان کے ذریعے سے اور عملی طور سے جو علم ہم نے حاصل کیا ہے اس پر خود بھی عمل کرے اور دوسروں تک اس علم کو پہنچانے کی کوشش کرے. اور مہمان محترم نے دعائیہ کلمات کے مرکز کے سلسلے میں اور جن لوگوں نے یہ پروگرام منعقد کیا ہے، دعا کرتا ہوں میں اللہ رب العزت سے مہمان محترم کی اس زیارت کو اور ان کی اس کوشش کو ان کے میزان حسنات میں شمار فرمائے. اللہ رب العزت ہمیں نیک عمل کی توفیق عطا فرمائے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وبهذا نكون قد انتهينا من هذا البرنامج،
ومع الشكر للجميع نعلن بانتهاء هذا الحفل